الفكرة بالموضوع الآن أن هذا المخطط ديناميكي ومتغير مع متغيرات الجداول. خلينا نتأكد ونعمل اختبار. أفترض أنه نحن جينا على مرحلة جديدة أو مشروع جديد وتغيرت معي الأهداف، وليكن عندي مثلا عندي هون 500، فشو صار عندي الرقم هون 6430. ولو جينا لهون شو صار عندي الرقم 6430، والعمود الأول صار عندي إياه شو هون 500. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي بلقاء جديد مع أحمد صالح وفي مهارات العمل على برنامج مايكروسوفت باوربوينت. رح نفوت في الموضوع مباشرة وأسألكم السؤال. كثير من الأحيان أثناء تصميم العروض التقديمية بنضطر لاستعراض تحليلات أو مخططات بيانية الأصل منها جداول. يعني على سبيل المثال لو توجهنا إلى insert اللي هي إدراج، ومنلاحظ أنه في عندنا شيء اسمه هون شارت يعني مخطط، فلما أنكر عليه فبختار أحد أنواع المخططات. هذا أمر معلوم ومعروف. رح نختار الشكل الافتراضي وأعطي أوكي، فمنلاحظ أنه هو رح ينقلني إلى ورقة عمل إكسل فيها جدول موجود لحتى أبدأ في تعبئة البيانات، ومن خلال هذه البيانات يتم استعراضها على شكل مخطط. طيب كلام جميل لحد الآن. الفكرة في الموضوع أنه أنا عندي البيانات أساسا موجودة في ملف آخر على إكسل، وحابب أني أعرضها ضمن الباوربوينت بشكل ديناميكي وتكون مرتبطة مع الأصل اللي هي في جدول بيانات إكسل. أعرض فقط النتائج بشكل جميل وتفاعلي، لكن أصل البيانات والسورس أو المصدر هو في ملف العمل إكسل، بحيث أنا لو حدثت هذه البيانات بتتغير عندي نتائج العرض وين في برنامج باوربوينت، سواء كانت إحصائيات أو كانت أي شيء، لكن عندي مخططات بيانية. فماني محتاج أظل كل ما بدي أعرض شيء أعمل من جديد إنشاء جداول جديدة في برنامج باوربوينت، ومحتاج يكون التصميم جميل للغاية، بالأخص إذا الموضوع بيتضمن مقارنات بين جداول. فلهيك أصدقائي بلقاء اليوم حبيت أنا أستعرض لحضراتكم بعض المهارات من خلال ربط مخططات البيانية ما بين برنامج إكسل وعرضها على برنامج باوربوينت، ومصدر البيانات يبقى في ملف إكسل تماما. فلهيك خلنا نسكر وأعمل كنترول زائد زد ونبدأ مرحلة تصميم من الصفر تماما. لكن الآن تكرما ضغط مفتاح اللايك وترك التعليق، وإذا كنت ضيف جديد على قناتنا نتشرف فيك. اضغط على مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. ويلا مباشرة لحتى نبدأ بلقاء جديد وبسيط ومتميز في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. أهلا ومرحبا بكم أحبابي مرة تانية في برنامج باوربوينت. ونحن الآن مثل ما أنا شايفين ضمن واجهة البرنامج. أعتذر من كتير من الأصدقاء يلي طلبوا مني تغيير اللون الغامق لواجهة البرنامج. والله بصراحة للساعات الطوال للعمل على جهاز الكمبيوتر الأمر يستنزف من طاقاتنا وأكثر شيء عيوننا، فأفضل شيء أو أفضل لون للعيون وأريح لون هو موضوع الألوان الغامقة. فلهيك سامحوني أني مش قادر أني أرجع للألوان الفاتحة والألوان البيضة بالعموم يعني. تمام. طيب فلهيك بحاول أني أنا أفصل في الفيديو وبكل فيديو قدر الإمكان وأشرح بقدر الإمكان لحتى ما أخبي عنكم شيء وما يكون في عندكم أي صعوبات إطلاقا. بداية أصدقائي رح أقوم بتزيين الخلفية أول شيء. تمام. خلني أتوجه إلى أحد المواقع. أنا كنت مجهز هاي الصورة لحتى نقوم نحن بالعمل عليها. طبعا خطوات العمل هي كتيرة بكيفية أخذ الصورة. بتحب تعمل داونلود وبتختار، وأنا كنت بفضل دايما تحمل الملف بالصيغة أو بالدقة العالية. خلني اليوم أجرب معك طريقة تانية، هي من خلال نسخ الصورة مباشرة. وبنرجع إلى برنامج باوربوينت، رح أنكر باليمين وبتوجه إلى فورمات باك جراوند يعني تنسيق الخلفية. وموضوع التعبئة رح نختار تعبئة صورة أو شكل نسيجي، وبنختار من وين نحن من الحافظة. فلما أنكر عليها رح ينعمل وكأنه صار لصق. تمام، لأن نحن أخذنا الأمر نسخ تماما. طيب كلام جميل لحد الآن. بأي طريقة بتحب أن تضيف الصورة بالخلفية ما عنا فيها أي مشكلة إطلاقا. رح توجه إلى إدراج أو insert وبتوجه إلى شيبس يلي هي أشكال. رح نختار شكل المستطيل وبنكر مع السحب لحتى نحن نرسم مستطيل بمساحة معينة، وليكن معي هذا الشكل. نصغر شوي هون، وليكن معي مثلا بهذا الشكل. رح اختار له بدون إطار. أما التعبئة رح اختار تعبئة متدرجة gradient فيل، تعبئة متدرجة
خلني اختار عندي احد الالوان وليكن عندي مثلا هذا اللون، وهون راح اختار نفس اللون لكن برجع مرة تانية الى المور كلر وبنزيد بكثافته اللونية لحتى نحصل على تدرج. بختار له كنترول زائد دي يعني نسخة تانية، بطبق اثنتين فوق بعضهم البعض، بضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع التحريك لليمين لحتى اسحبها على الجهة المقابلة، وبغير فقط الالوان. خلني اختار مثلا هذا اللون الازرق، وبرجع بختار كمان نفس اللون هو كمان الازرق، لكن نرجع وبنختار من مور كلر كثافة لونية، بنزيد حبة إضافية لحتى يعطيني أيضا اللون الغامق. خلني أنا بس أزيد اللون اللي موجود هون لحتى يضح لنا التدرج اللوني بين اللونين. الأمر الثاني برجع بتوجه مرة تانية إلى Insert، وبختار من شيبس اللي هو أشكال، بنختار مستطيل وبنكر مع السحب لحتى أرسم مستطيل معي مثلا بهذا الحجم وليكن بهذا الشكل. بختار له بدون خط رسم، ونختار اللون باللون الأبيض أو اللون الذي يليه. تمام. وخلني أختار send to back يعني إرسال إلى الخلفية. طيب أنا خلني هدول الاثنين مع مفتاح الشيفت أنزلهم شوي، لأني راح يكون في عندي بالأعلى منطقة للعناوين، وراح نزيد المساحة بهذا الشكل يا أصدقاء. راح نعمل شوية شفافية للمستطيل اللي وضعناه بالخلفية واللي لونه أبيض، بنزيد شفافية من هون لحتى يكون المظهر معنا بهيدي الجمالية. وإذا حبينا من تأثيرات نختار ظل له، فالموضوع أيضا يزداد جمالية يا أصدقاء. هيدي بلور. تمام. فقط عملنا نحن ظل للشكل. نفس المبدأ الشكلين اللي بالداخل بختار لهم أيضا ظل، بقلل الشفافية شوي وخلني أختار ظل الأعلى أفضل ويعطي الجمالية أكثر بالمنطقة العلوية. تمام. نزيد البلور شوي أو التمويه، وأيضا عندك المسافة إذا حبيت تشتغل عليها ما في مشكلة بالموضوع، لكن أنا بس محتاج أنكم تشاهدوا الظل، يعني أو تظبيط الظل أو هندسة الظل هو على كيف كل واحد فيكم. تمام. فما في قواعد جاهزة لهذا الموضوع. جميل للغاية لحد الآن. خلينا نتوجه إلى فيو. وين فيو؟ هذه فيو، ونلغي خطوط الإرشاد الموجودة هون لأني عشان ما تعبنا كتير في موضوع التصميم. رح نتوجه الآن مرة ثانية إلى Insert، ومن شيب بنرجع بنختار كمان شكل مستطيل، ورح انكر مع السحب هون وأرسم مستطيل بهيدي المساحة، ويكون معي مثلا بهذا الحجم تماما، ورح نحاول يكونه بمنتصف المستطيل. وين يكون؟ في منتصف المستطيل. ورح نعتمد على المقابض يلي بزودني فيها طبعا السناب بزودني فيها البرنامج لحتى أنا أضبط المواقع للأشكال بالضبط. وليكن معي الشكل بهذا المكان. بختار له أيضا بدون إطار، والتعبئة نختار باللون الأبيض الغامق تماما، هو الأبيض الساطع. وبنختار أيضا ظل للأعلى وليكن هذا الظل، ومنقلل بشفافية بعض الشيء، ومنزيد البلور لحتى الظل يكون معنا بهذه الجمالية. تمام. بختار كنترول زائد دي. تمام. وبضغط على مفتاح الشيفت وبحرك لليمين لحتى نضعه في منتصف الشكل المقابله كمان بالضبط تماما. نتوجه كمان إلى Insert ومنجيب كمان مستطيل. شو القصة؟ اليوم قضيناها مستطيلات ما هيك؟ طيب خلينا نرسم مستطيل بهذا الشكل. تمام. بهذا المكان نختار له أيضا بدون إطار، والتعبئة خلي يكون معي مثلا باللون الأحمر. خلينا نضيقه كمان شوي. هو عبارة عن شيء مظهر جمالي فقط لا غير. اختار كنترول زائد دي، اطبق الشكلين فوق بعضهم البعض، اضغط مفتاح الشيفت وبحرك الى الجهة المقابلة تماما. طيب كلام جميل لحد الآن يا أصدقائي. بيكون احنا انتهينا من المرحلة الأولى للتصميم. الآن بدي أجلب المخططات البيانية. وين موجودة؟ قال هي موجودة في إكسل. رح نبدأ الآن نحن على معالجتها. افترض عندي جدول البيانات اللي بيتكلم انه عندي اشهر وعندي تارجت هي اهداف يجب تحقيقها، سواء مبيعات سواء مشاهدات سواء اي اعمال كانت. فعندي اهداف بالاشهر وعندي ما تم اتمامه او تم تحقيقه حسب الشهر، وعندي هون المجموع. فلاحظ ان احنا لو حددنا الكل هو راح يعطيني هون المجموع كامل. هذه عبارة عن دالة سم، معلومة ومعروفة لدى الجميع ومش موضوعي الآن هو الكلام عن إكسل، لكن الكلام عن مخططات بيانية توضح الفروقات بين الأشهر وما تم تحقيقه من بين هذه الأهداف. لازم نعرف الأهداف وما تم تحقيقه. على سبيل المثال هو عبارة عن مثال فقط لا غير، ليس قاعدة.
لكن جداول البيانات كتيرة حسب أي جدول بيانات، وفيك تحلل من خلاله بنفس الطريقة وتستعرض هندسة المخططات البيانية أيضا بنفس الطريقة. طيب لإنشاء المخططات أول شيء رح حدد العمود الأول هو موضوع الأشهر، ويليه الموضوع الثاني أو العمود الثاني هو التارجت أو الأهداف. رح أتوجه إلى Insert جداول البيانات، ورح نختار الشكل المعلوم لدى الجميع هو الشكل العمودي. بختار Ctrl+X يعني قص للمخطط البياني، وبتوجه إلى برنامج باوربوينت وبنعمل لصق Ctrl+V. خلاص لصق. رح نعمل شوية هندسات على هذا الجدول. خلني أرجع إلى إكسل ونجهز المخطط الثاني ونشتغل على الاثنين مع بعض والبعض. برجع كمان بحدد العمود الأول، أضغط مفتاح الكنترول وبحدد العمود الثاني، وبننشئ مخططنا الجديد اللي هو من خلال Insert. بختار أحد الأنماط أو الأشكال للمخططات البيانية وبختار Ctrl+X، وبجي إلى باوربوينت وبختار Ctrl+V وبسحب المخطط الثاني لوين؟ لعندي لهون. طيب الآن لحد الآن كلام جميل للغاية. راح أرجع أنقر على المخطط الأول، عندي العنوان بقوم بحدده ونقر على مفتاح الديليت لإزالته. عندي خطوط الشبكة بقوم أيضا بإزالتها مع مفتاح الديليت، وعندي الجدول الثاني أيضا بقوم بحذف العنوان وبحذف خطوط الإرشاد الموجودة، وعندي هذه الأرقام أيضا كمان مش محتاجة. تمام. طيب لحد الآن كلام جميل. راح أختار الموضوع الألوان للنصوص بهذا الشكل. خلني أحذف هذا. فعندي مسميات الأشهر ظهرت وصارت عندي موجودة. إذا حبيت تأخذ بولد فبيكون الأمر جميل. كمان موضوع تنسيق النصوص هو عندك وبطريقتك. تمام. الآن المخطط الأول راح أنقر عليه باليمين وبنختار يعني بمعنى إظهار المسميات add data label، هي إظهار الأعمدة أو مسميات الأعمدة. ونفس الشيء عندي الثاني كمان بنقر باليمين وبظهر المسميات الأعمدة. خليني أحدد عليهم وأرجع أختار اللون الأبيض وبنعمل بولد لألون. كلام جميل للغاية لحد الآن. راح أرجع أنقر على المخطط الأول وبننقر على المخططات أو على الأعمدة. تمام. نرجع ننقر على الأعمدة وبتوجه إلى موضوع التعبئة. بختار هون no line يعني بدون حواف، والتعبئة بختار gradient يعني التعبئة أو بلونين. إذا حبيت أنك تعمل تدرج لوني أو solid fill خلاص يعني هو لون واحد، بتختار أي لون أنت محتاجه. راح أختار الآن هو اللون الأبيض، وبختار لون ظل إذا حبيت أنك أنت تنشئ أيضا ظل لون في الموضوع، يعني يعطي شيء من الجمالية لا بأس فيه. تمام. نحن نختار ظل للأعمدة الموجودة. وفي العمود الثالث هو موضوع العرض. كل عمود بيانات العرض أنا فيني أعمل زيادة. تمام. خلينا نشاهدها بس أنقر مع السحب. لاحظ الآن التعريض يعطيك شيء من الجمالية أو الوضوح بشكل أكبر. طبعا النسبة عندي 46. تمام. خلينا نختار 40 45. جميل. وعندي هون نفس المبدأ كمان برجع بختار بنسبة 40 45 حتى يكونوا معنا بنفس العرض، والتعبئة رح تكون عندي إياها بلون الأبيض. لكن رح نعمل شفافية بنسبة 50%. خلينا نجرب 50. جميل للغاية. هذه 50%. وعندي هون أيضا كمان التعبئة نعمل شفافية بنسبة 50%. لحد الآن الكلام جميل للغاية. تمام. الآن نحن أي متغيرات رح يصيروا معنا في جداول البيانات الأولى رح يتم استعراضهم وين؟ بهذه الجداول. الآن خلينا نعمل شوية تنسيق بشكل جميل أكثر. تمام. هي موضوع مثلا المجاميع. التارجت أو الأهداف خلال الأشهر كلياتها عندي هذه القيمة، فبختار Ctrl+C يعني بعمل كوبي لهي القيمة اللي فيها معادلة، فيها معادلة السم، وبنرجع إلى برنامج باوربوينت. تمام. لاحظ رح أجي إلى خيارات اللصق وبختار بيست سبيشال أو خيارات اللصق أو لصق خاص إن صح التعبير باللغة العربية هو لصق الخاص، وبنختار بيست لينك أي لصق بارتباط، ورح نختار شو هون مايكروسوفت إكسل يعني اجعل هذه القيمة مرتبطة مع جدول بيانات إكسل وأنقر على مفتاح أوكي. خلاص الآن القيمة اجتنا بشكل جميل، بتعامل معها وكأنما هي عبارة عن صورة مفرغة فقط لا غير. رح نضع وليكن بهذا المكان. العنوان الخاص بالعمود نحن اخترناه لأول مرة هو موضوع التارجت. تمام. خلني اختار نسخ كابين ونعمل هندسة بسيطة لموضوع العنوان. فخلينا نختار insert text box وبعمل Ctrl+V فهذا هو العنوان. رح نختار له أول شيء نوع للخط مثلا يكون جميل.
طبعا نوع الخط اللي كان مستخدم هون، هذا الخط رح يكون موجود معاكم في صندوق الوصف لحتى تستفادوا منهم. تمام. طيب برجع كمان بعمل لصق لنوع الخط واكتب النص بنفس النوع. رح نكبر حجم الخط شوي ونختار لون الابيض وبنسحبه مثلا عندي اياه بهذا المكان. تمام. خلني ارجع الى التكست اوبشن وبعمل شفافية للتعبئة للنص لحتى يكون عندي اياه بالاعلى نص شفاف. بختار كنترول زائد دي وبسحب النص لتحت او اسفل الرقم عفوا، خلي يكون عندي اياه باللون البنفسجي، وبختار طبعا بنسبة اتركه يعني بالوضع الطبيعي، وخلني اختار احضار الى المقدمة. تمام. وخلنا نضع النص يكون عندي اياه بهذا المكان، يعني ان هذا الرقم هو معبر عن مجموع التارجت. تمام، ان صح التعبير بالضبط. اذا حبيت ان تكتب مثلا وصف او توضيح او ما شابه ذلك، انا كنت مجهز نص انجليزي يعني افتراضي. تمام. لكن هذا المكان اذا حبيت انك انت تضيف اي توضيح فبيزيد الموضوع الجمالية او تتكلم بنبذة مبسطة عن موضوع الاستهداف ان صح التعبير. طيب عندي هون موضوع الأعمدة. هذه الأعمدة رح اختار كمان ظل لقلم، وليكن عندي ظل إلى الأعلى ومنقلل شوي ومنزيد كمان البلور شوي. هذا موضوع الظل اللي نحن أخذناه لوين. تمام. للشكل الأول أو المخطط البياني الأول. رح نرجع إلى جدول بيانات الإكسل وناخذ المجموعة الثانية كوبي كنترول زائد سي، وبرجع إلى باوربوينت. من خيارات اللصق بختار لصق خاص وبجي بفعل بيست لينك وبحدد على مايكروسوفت اكسل وبختار اوكي. ممتاز، الكلام جميل جدا جدا. كمان برجع باخذ تقريبا يكون نفس الحجم اللي انا اخذه للرقم الاول، تقريبا نفس الحجم. تمام. بسحبه الى المكان المقابل بالضبط. خلني ارجع اعمل كنترول زائد دي لهذا النص. تمام. ومنجيب النص اللي عندي اياه باكسل، هذا هو العنوان. اعتذر عن الاصوات، كنت بحاول قدر الامكان اني اكون في بيئه معزوله، لكن سبحان الله. طيب هذه الكومبليتد برجع بختار اللون الازرق لاني نحن بنشتغل هون باللون الازرق، بمعنى هذا مجموع ما تم انهاؤه. مجموع ما تم انهاؤه. عندك كمان اي توضيح بتحب تضيفه فكمان رح نضيفه بهذا المكان. رح نختار الكومبليتد مره ثانيه كنترول زائد دي وبسحبها على هذا المكان. بختار لها لون ابيض وبتوجه الى التكست اوبشن وبنعمل شفافية وليكن بهذا الشكل يا اصدقاء. الان راح اتوجه الى انسيرت ونضيف ايقونات لحتى يعطونا شيء من الجمالية، ايقونات معبرة عن فكرتك عن الموضوع، لكن هو موضوع جميل بس فقط لا غير، الموضوع جمالي فقط لا غير. فخلينا نختار على سبيل المثال هذا هو الاستهداف، وعندي مثلا المخطط ما تم انجازه، وليكن هذول ايقونتين معبرات عن المضمون. نختار من التعبئة، بنختار باللون الأبيض، رح أضغط مفتاح الشيفت وبصغر شوي الأحجام. تمام. رح أخذ أول أيقونة لهون. تمام. وبختار لها شفافية يعني يكون معي بهذا الشكل بنسبة 40%. جيد. والثاني بضعها هون كمان بختار شفافة بنسبة 40 كمان بالمية. بهذا الشكل يا أصدقائي بيكون أتميت الموضوع المصور بشكل كامل لربط المخططات. الفكرة بالموضوع الآن أن هذا المخطط ديناميكي ومتغير مع متغيرات الجداول. خلينا نتأكد ونعمل اختبار. أفترض أنه حنجينا على مرحلة جديدة أو مشروع جديد وتغيرت معي الأهداف، وليكن عندي مثلا عندي هون 500، فشو صار عندي الرقم هون 6430. ولو جينا لهون شو صار عندي الرقم 6430، والعمود الأول صار عندي إياه شو هون 500. لو على سبيل المثال اللي تم تحقيقه من 500 بدل 290 أيضا عندي 500، فعندي صار 86. فما برجع إلى باوربوينت راح أشوف 86 وعندي أيضا 500. فمنشوف أن هذه الجمالية في مخططات البيانية والرسومية عبر باوربوينت ديناميكية مرتبطة بلينك، سواء كانت المجاميع أو سواء كانت الأعمدة كمخطط بياني مع جدول الأصل الموجود في إكسل. فأي جدول بيانات هو موجود مسبق عندك لا تبدأ بتعديله أو إنشاؤه من الصفر في باوربوينت، اجعل له روابط مع بين أو عفوا وبين إكسل وبين باوربوينت. احنا لو شغلنا على تقديمي راح يكون معنا بهيدي الجمالية وهذا التنسيق وهذا الإبداع في برنامج باوربوينت لعرض البيانات بطريقة احترافية ضمن بروفايل تعريفي لشركة، ضمن مشروع تخرج، ضمن مشروع إحصائي، ضمن أي شيء بيخطر على بالك.
تلزمنا إلى حد كبير موضوع العمل مع المخططات البيانية. فالأصل أني أنا أخذ البيانات من مصدرها وما أعذب حالي بنسخها وإنشاء الجديد ضمن برنامج باوربوينت. أتمنى إن شاء الله أكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم شيء جميل والنافع واللائق فيكم. فتكرما لا تنسوني من الدعم. تجزوا عني كل خير وألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.